الا كنتي كدوري في بينترست غادي يكونوا طلعوا لك هاد التصاور ديال هذيك البنت اللي حياتها مقاده، كتاكل ماكله نقية، كتنعس في الوقت، حياتها منظمة وكتفيق دائما بكري وكدير الرياضة كل نهار. داكشي علاش من بعد ما شفت بزاف ديال morning routines ديال هذيك البنت، جمعت في واحد داكشي اللي مشارك بيناتهم وقررت نجرب واش هادشي يستاهل ولا لا. قال شحال الساعة دابا؟ 2:23 ويلا غادي نعس وغدا خصني نفيق بكري. علاش كندير راسي بحال هكا؟ عرفت كاع واش غادي نقدر نفيق ولا لا، ولكن خصنا نتحداو راسنا. على نفيق في الوقت، حيت ما بغيت صراحة نضيع الصباح هكاك. بغيت نعرف علاش الناس كلهم كيعجبهم انهم يفيقوا في الصباح. من نيت انت تشوفي واش هادشي ساهل ولا لا. اصعب حاجة هي الفياق بكري في هذا البرد، بس استنط من بلاصتي. هنا دايرين باللي الشمس ما غادي طلع حتى ديك 8:35، يعني غادي نبقاو نشوفوا هاد الظلام. فاش كنشوفوا الظلام كنقولوا في راسنا الليل هذا، وكتجي صعيب باش تفيقي. داكشي علاش اغلبية ديال الضواوي اللي عندي هنايا شعلتهم باش منا نتخيل راسي راه كاينه الشمس، كاين عندنا الشمس في البيت. دابا الفياق بكري غادي نحيدو. دابا تابعنا شحال من حاجة خصنا نديروها، منها اننا نشربوا الماء. ما كرهت صراحة نرجع للناس، ولكن اتفقنا باللي العام الجديد خصنا هادشي نديروه ضروري. الا ما بدينا دابا امتى غادي نبداو؟ صراحة الماء بارد. هاد القرعة باش عجبتني في هاد اللعيبات زعما كيشجعوك، منها تشربي الماء منها انا يشجعوك. داكشي باش مزيان تشربي الماء في الصباح حيت كيفيقك بارد. ثالث حاجة دايرين هنا بلي خاصك ديري الثلج لوجهك. عرفتي شنو كنفكر ناخذ؟ هذوك اللعيبات اللي كيكونوا بحال هكا تقدري تحطي فيها الثلج وتحطي فيها وجهك. بغيت ناخذ شي وحده اللي تقدري تحطي فيها وجهك، ماشي شي وحده ديال الماكلة كتكون هي ديال الخشب. اوه باردة باردة باردة. غادي نشدها واقيلا بحال هكا. مزيان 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 مزيان. منا غادي نفيق، منا غادي نفيق. شي وحده كديرها هنا تحت عينيها، ما عرفتش مزيان ولا لا. بارد وليت بحال شي معزة دابا. مزيان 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 لوجهك، مزيان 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 لوجهك. كنحاول نقنع راسي بلي راه مزيان. صافي بارك عليا الثلج، صافي درت لوجهي بركة. ما كرهتش ناخذ شي جبانيه ونخشي فيها وجهي، هكاك غادي يجي احسن، حيتاش منها ما غاديش تضيع الوقت. 1 2 3 1 2 3. دابا غادي نجمع الناموسيه حتى نشوفي كيفاش دايرة. دابا كنشوفها بحال هكا وكيقول لي راسي رجعت ناسي راه باقي الحال، حيتاش مخربقه بحال هكا ومريحه، ولكن خصني نبقى مجمعة دابا. عرفتي شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نبدلو حوايجنا ونلبسو شي حاجة ديال ال sport باش منها نديرو شي حركات، ماشي حركات ديال ال sport ولكن شي تجبيدات. عكس باقي ندير شي حاجة. دابا هادي تقريبا 6:30 وشي حاجة، وهادوك بداو الاشغال وكتسمعي دف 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 دف. تقار ترعى تقار. هاد العام الجديد قلنا ندخلو بوجه جديد، لدرجة راه خديت هادي. تبغى ناخذ واحدة اخرى في ال rose، كاينه واحدة في ال rose وواحدة في الزرق مفتوح، هما زوينين صراحة، ولكن دايرين تقريبا شي 799 ولا 699 وبزاف. الا ما لقيتها في شي بلاصة اخرى غادي نقلب في جوميا، الا لقيتها بقل. الا ما لقيتهاش بقل صافي نبقاو نعدو بهادي. مالكي كضحكي؟ هذا خديته من ديكاتلون، قالوا لك راه ديال الجرا، وصراحة كان بحال شي بيضة. بدا كيتنادم معايا الحال علاش خديته. كيديروا شي حركات صعيبة شوية، ما عرفتش شنو هي ثاني حاجة، ولكن على الله تكون الفطور. هي فيا الجوع. ثاني حاجة الفطور. الا كان شي حاجة اخرى غادي نقول بالنقص. غنمشيو نفطروا دابا حيت فيا الموت ديال الجوع، كنحس براسي بحال غادي نسخف. كاين اللي كيفيق الصباح وكيدوش بالماء البارد، كي كيديروا لا ما عرفتش. حنا باقي ما وصلنا ديك المرحلة ديال البال. دابا وجهي غسلتو كنحس بيه fraîche نقي. قلت نجرب هذه حيت اول مرة غادي نجربها. عمرك جربتي هذا النوع؟ كنت مشيت للمرجان ماركت هكا صدفة وبانت لي وقلت علاش لا ناخذ وحده نجربها، الا عجبتني غادي نمشي نرجع ناخذ وحده اخرين، الا ما عجبتنيش انا اول مرة غادي نجربها. قلت علاش لا ما نديرهاش قبل ما نوريك زعما makeup routine. خديتها ب 9.95 درهم، قولي عليها 10 دراهم. طريقه الاستعمال قالوا لي كتخليها من 10 دقائق حتى ل 20 دقيقة. صراحة هاد المنتوجات ديال كوريا كيديروا داكشي زوين، ولكن فاش كتبغي. تقلبي عليهم ما كتعرفيش فين تمشي، بحال هذوك ديال اونوا وقيلا انوا، ولا داك الاخر تاع شي حاجة ما عرفتش، Beauty Johnson وقيلا، بحال هذوك. بغيت زعما ناخذهم ولكن ما عرفتش فين غادي ناخذهم بالضبط. عند شي وحده غادي يبيع داكشي original، ماشي تاخدي شي وحده تصدق مغشوشه، تصدق خرجتي على وجهك، فهمتي؟ ريحتها ديال المالور. Living a lie is lonely. Looking for someone to make you feel better. You're better off alone. اوه fresh. Licking up the crumbs of something coming under. I was like. كيبان لي غادي نمشي نتكا بما دوز 20 دقيقه. غادي ندير 20 دقيقة في التليفون. داني الناس، والله الا داني الناس. خلعتني هذيك بعدا فاش صونات، صحابني واش حاجة تتو تتو بوم. بس زعما عادي الا خليتيه دابا اكثر من 20 دقيقه، مثلا ديك 30 دقيقه، كنحس بوجهي fresh، كنحس كلشي الفيتامينات كيدخلوا في وجهي و بقى فيا. كنا داروا لنا شي ماسك كتعاودي ديري، مثلا ديريه وتحطيه وتعاودي ديريه، محال ما نظنش واش كاين شي ماسك بحال هكا. قالوا لك داكشي اللي شاط في الوجه دلكيه في وجهك بحال هكا، عرفتي كنحس بوجهي fresh. كون ما درت المكانة كنت داني الناس. وقيلا هادي اول مرة غادي ندير روتين ديال الميك اب. وجهي في البرد كينشف هنايا كله كيتقصر وكنحس بوجهي بحال مزير. غادي نبقى حجبانه وغادي نرجع حيت ما نقدرش نشوف هنايا وهنايا في نفس الوقت. واحد الحاجة جاتني غريبة هي وجهي بدا هنايا كيضرني. مع الحاجة الوحيدة اللي زدت اليوم هي هذا الماسك والثلج. الثلج ما كنديروش كل نهار، يعني جوج الحوايج الوحيدين اللي زدت هو هذا الماسك والثلج. قبيلة سولتك قلت لك واش هذا ممكن زعما تخليه ساعات طويلة، وقريت هنايا غير صدفة طاحت عيني على هاد البلاصة حيت ما كتبانش. قالوا لك حكا لا خاصك تحترم شحال قالوا لك خاصك تخليه في وجهك، يعني الا قالوا لك مثلا من 10 دقائق حتى 20 دقيقة خاصك تخليه من 10 دقائق حتى 20 دقيقه. الا فتيها تقدري يوقع لك تهيجات، وما عرفتش هادشي تهيجات ولا شنو هادشي. كتبينها بالصفر ما كيبانش. حاله حدوث طفح الجلدي او حميره، شوية الحميره كاينه هنا. المهم ما كاين باس، هادشي يقدر يمشي، هادشي واقيلا من الثلج. اول مرة غادي نستعمل شي حاجة بحال هادي، داكشي علاش ما كنبغي كاع نخدم شي حاجة جديدة، كنبغي نخدم شي حاجة اللي خدمتها شحال هادي وكنعاود ناخذ دوك المغامرات كنحاول نتفاداهم. واحد باني ساليتهم. دابا غادي نوريك الباقي تاع الروتين اللي كندير. كيبان ليا واقيلا ما عمرني وريتو، ياك؟ لا ما عمرني وريتو. كناخذ هذا صراحة من نهار خديتو عجبني. primer كيشد في ال foundation باش ما يهربش، كيدير الخدمة اللي خصها دار. ما كنديرش فيه بزاف، كنحاول نديرها شوية بحال هكا وكنديرها. ثاني حاجة هو هذا. دابا غادي ندير ال foundation العزيز ديالي اللي كندير كل نهار. كنحاول نديرها شوية، مثلا الا كنت غادي ندير شي حاجة ديال كل نهار كنحاول نديرها شوية باش ما نكثرش، باش ما يبانش معيق وما يبانش مكعكع. الا خصني غادي نزيد. باقي ما جربت ال foundation تاع Too Faced حيت ما لقيتوش في ديك البلاصة اللي كنشري من عندهم، ما عندهمش. شحال هذيك كنت كندير هذاك ك concealer، ولكن مؤخرا دابا وليت كنديروها في حجباني، كنطرسها بحجباني. دابا مؤخرا وليت هذا اللي كندير تحت عيني. غادي ندير شي حاجة خفيفة ظريفة منها ما يمشيش ليا الوقت بزاف. صحاب اللي كندير هادي كاين واحد اصغر منهم. كتعرفي بحال هاد البونجات انت غادي نحط لك الصورة هنايا باش تعرفي علاش كنهضر. هادو بالضبط بغيت ناخذهم ولكن ما عرفتش فين غادي ناخذهم. لما كنمشي شي بلاصة مثلا عند شي واحد مثلا كيبيع الماكياج كيقول لي لا ما عندوش، ولا مثلا كيبيعوهم باكيات كثار ولكن انا بغيت ناخذها وحده. علاش كنستعمل هادي؟ طلعت لي وحده في تيك توك قالت لك وهي كون نشوفك كتستعملي هادي في نص غادي تشوفني غادي تشنق عليا. ناري غادي نخلي هذا شوية هنايا، ما كنديرش فيه بزاف حيت اصلا هادي ما كتشدش ليا مزيان. كنفيق بكري باش يكون عندي الوقت، ولكن كنبغي زعما نسالي كلشي ونجلس باش من نجلس مع راسي ونفكر ياك ما نسيت شي حاجة. نديرو ماسكارا. شنو بان لك، واش نشري شي سيروم ديال الشفار ولا ندير ليها زيت الخروع؟ زيت الخروع حتى هو راه مزيان مزيان ديريه الشفار، ولكن غادي ديريه قبل ما تنعسي ماشي في الصباح. وحده طلعت ليا في تيك توك شرات واحد السيروم ديال الشفار دارتو هكا وقالت لك مده وهي كدير، واحد المرة حب قطعاتو تقريبا شي شهور، وفاش رجعت تشري لقات بلي شي حاجة تبدلات فيه، حيت فاش دارتو مشات نعسات قالت لي فاش فاقت عينيها ولاو حمرين تنفخوا كاع صافي وخلعتني صراحة. كانت عندي فكرة انني ناخذ شي سيروم ديال الشفار، ولكن فاش شفتها بحال هكا خلعتني صراحة. كنقول ودي بلاش هكا فكرت ناخذ شي حاجة، كيطلع ليا شي فيديو ديال شي وحده كتهضر عليا كتعاود عليه خايب كنقول منا. واخيب حاجة هي تاخدي شي حاجة وترجعي للدار عادي يطلع لك شي فيديو على شي وحده كتهضر على ديك الحاجة اللي خديتي وتقول لك خايب ما تاخدوش غيخرج عليكم. يلا بالك تقول عليا تشريتو ماشي بزاف. واحد الحاجة كيعجبني ديما نبقى نديرها هي كناخذ هذا اللون اواني تساليتو كاع وكنديرو في هاد البلاصة كيزي زوين يعني كيكبارو. كنديرها ديما لدرجة ما نقدرش نخرج الا ما درتهاش، كنحسب شي حاجة ناقصه. لا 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 لا. شتي حاجة بسيطة تخلي عينيك يبانو كبار، خدعه بصريه هذه. هذا غيضوي لك حياتك، هذا ماشي highlighter، هذا الضو غيضوي لك حياتك. كنبغي نديرو هنايا كيجي زوين وماشي بزاف، كنبغي ندير فيها شوية حتى هو اصلا راه مجهد. ياك ما نسينا شي حاجه؟ Gloss. مؤخرا هضرت على دوك مرطبين ديال الفم، ياك؟ كان عندي فازلين، كان عندي لابيلو، كان عندي شحال من واحد، وحتى واحد فيهم ما عجبني. وقالت لي وحده سيري خدي كارميكس. ما كنت غادي نمشي ناخذو، طلع لي واحد الفيديو ديال وحده قالت لك راه خايب، راه شي حاجة تبدلات فيه. المشكلة كاينين بزاف ديال الاختيارات اللي تحطوا لي درجه حرت، ما عرفتش اشنو واحد فيهم اللي مزيان. ندير زيت العود احسن. الا كان عندك شي واحد كتستعمليه وما كيقشرش لك الفم وما كينشفش لك فمك، قولي عليا، نتفقوا على واحد من دابا. لا كاع درنا، يلاه نديرو ثلاثه، top واحد عندك، الثاني والثالث، تبيهم من واحد حتى ثلاثه. عندي هذا 229، نهاري ما يدوزش بلا بيه، خصني ضروري نديرها. اش من gloss غادي ندير؟ او لا لا لا، شوف شوف، داكشي علاش كنقول لك الا كنتي غادي ديري شي gloss ديري مع شي قلم، كيكون فرق كبير ما بين درتي gloss بوحدو وشي gloss درتيه مع شي قلم. وما عرفتش واش ندير ماسكارا هنايا في التحت ولا لا، ولكن مؤخرا كنحاول ندير ماسكارا في الفوق، ما كنبغيش نديرها في التحت باش كتجي صعيبة باش تفتحها، كتبقاي ديري او كما بحال او لا لا، فيها شوية البرد. صافي الميك اب درناه. دابا غادي نديرو واحد اللائحة ديال كلشي داكشي اللي خصنا نديرو اليوم. اول حاجة غادي نديرو هي غادي نجمعو هاد الطبلة حيت كلها مرونة صراحه، كلشي داكشي خليتو تما ما رجعتوش بلاصتو، حيت دابا كتهزي شي حاجة كتحطيها وكتنساي. ثاني حاجة غادي نمشي لمرجان ماركت، واخيلا الا حل غادي نمشي ناخذ عنده شي ماسك بحال هذاك. ثالث حاجة غادي نقرا عاوتاني شويه، ضروري القراية ضروريه، الا ما كتقرايش كديري نوضي تقراي. ورابع حاجة غادي نصيب شي حاجة ناكلها. واخر حاجة غادي نقرا داك الكتاب حيت خصني هاد الشهر نسالي كتاب، كما اتفقنا راه خصنا نقراو كتاب، يعني ما يجي سالي العام تنكونوا قرينا 12 كتاب. صراحة هاد الفياقه بكري صراحة صعيب، خصوصا الا كنتي غتفيقي في الصباح والبرد تبغي تنعسي وكتجي صعيبة. داكشي اللي طرا ليا بزاف اتفق، ولكن فاش كتلقاي راسك درتي شحال من حاجة قبل ما يفيقوا بزاف ديال الناس، كتحسي براسك درتي شي انجاز، وكتلقاي عندك باللي النهار عندك طويل وشحال من حاجة غتقدري ديريها. اما مثلا الا نعسي وفقتي حتى ديك 12 كتلقاي راسك باللي ما درتي والو، النهار دغيا تسالا وانت حليتي عينيك يلاه فطرتي وهي 6 وصلت. خصوصا مع حنايا دابا في هذا الفصل ديال البرد دغيا كتوصل ديك العشية، يلاه كتفيقي هي وصلت العشيه. داكشي علاش من الاحسن الواحد يفيق بكري، يدير شحال من حاجة وشي طلي النهار منها ديري شي حاجة اخرى، مثلا تقراي شي كتاب ولا تكتبي شي حاجة ولا كنتي كترسمي رسمي. المهم يكون عندك الوقت ديري فيه شي هواية لراسك. اصلا انا كيعجبني نفيق بكري في البرد، ما كيعجبنيش نفيق بكري حيت كيكون مده ديال البرد والشمس ما كتكونش. اما في الصيف نقدر نفيق مع 6 الصباح 5 الصباح حيت اصلا كيكون الجو سخون وكتكون الشمس ما بقى لها والو طلع. الا البرد كتجي صعيبة، شهر 1 2 3 كيكونوا باردين من قوة ما باردين دغيا كيدوزو وفجاة هو ولا الصيف. استغلي هذا الوقت قبل ما يسالي حيت الا مشات توصل الصيف صافي راه العام تسالا. صافي هادشي اللي كاين.